السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب يا رب يا رب كلكم تكونوا بخير وصحة وفرحة وسعادة. واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. باين، أظن باين من الكفر بتاع الفيديو إن مفيش دوري، مفيش دوري أبطال. موسم للنسيان. ده اللي كان متوقع طبعا ان الاهلي مش هيفوز. آه، لان بصراحة لو كان فاز بحاجة زي كده، يعني لو كان خد الدوري مثلا او الكلام ده كله، كنا هنلاقي ان في بعض الناس بتطلع تقول انا كنت صح، انا مش عارف ايه. هم اصلا طول الموسم كارثة بلوى، حاجة مش طبيعية خالص في الكورة يعني. فالحمد لله رب العالمين. جايز ان يكون ربنا اراد بينا ان احنا يحصل معانا كده، علشان خاطر يبتدي يبقى فيه فوقه بقى، خلاص فوقه بجد بقى مع تطور الوقت اللي احنا فيه. وخلاص بقى يعني زمان كنا بنقع الموسم ونرجع بنفس الطريقة. موسمين تلاتة أربعة خمسة ونقع بنفس الطريقة. فيمكن اللي حصل دوت مع تطور الوقت وتطور الزمن دلوقتي، والكرة اللي بتتطور والمدربين اللي بتاخد كورسات مش عارف ايه وايه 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 والكلام ده كله. جايز تكون الوقعة دي هي آه هتأدي بعد كده لحاجة كويسة إن شاء الله إن شاء الله، وده المتوقع. وده عشمنا في النادي الأهلي، اللي كل كام سنة بنقع موسم بنرجع ناكل أي حاجة يا أخضر ويابس بعديها. فقدر الله ما شاء فعل، الحمد لله رب العالمين. الزمالك يتوج بطلا للدوري المصري 2025 2026. فطبعا مبروك لجمهور الزمالك اللي يستحق يتقال له مبروك. يعني ايه؟ يعني في ناس محترمة قوي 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 تكسب وتفرح وتحفل يا سيدي، بس باحترام، بخشة. فاهم؟ بيبقى عندها خشة، يعني في عندها ادب، عندها احترام، عندها وعي، عندها فكر، عارف ان هو برضو مش لسه خسران كونفدرالية اول امبارح. الدنيا عنده مش احسن حاجة. كانت الكونفدرالية اهم بكتير بكتير من الدوري المصري. ولكن كل دي حساباته هو، انا ماليش دعوة بيها. بس فكرة ان انت لما تيجي تحتفل، انت كنت بتلاعب سيراميكا، اللي بعديك على طول رقم اتنين بيراميدز كان بينافسك على الدوري. انا كان احتمالي ضئيل بعيد جدا ان انا اخد الدوري، ولكن كان عندي امل ان انا اخد الدوري. ولكن انا بعيد، انا بعيد، بعيد مستوى، بعيد كورة، بعيد ادارة، بعيد فنيات، بعيد حاجات كتير. فمش من الوارد ان انا كان ممكن اخد الدوري. كان في امل بسيط، 5% مثلا، 6%، 10%، ايا كان. فانت لما تيجي تحتفل وانت كنت اكتر واحد عندك 95 97 99% ان انت هتاخد الدوري، لما تيجي تحتفل احتفل بادب، بمعنى ماليش دعوه بيك. بس ما تقعدش تقول تسرق هتاف كمان انا اللي عامله. زي ما كنت من كام يوم بتقول تعالى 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 ناخد الدوري، وسارقها، والحدوته طلعت سارقها. طب ما تجيش امبارح تقول يا لهوي على اللي حصل فيكو، تنسوا ازاي جمهورنا، ازاي رايح جاي الزمالك عملت ايه؟ انت عملت ايه رايح جاي؟ عملت ايه معايا رايح جاي؟ هتقولي ما بقولكش انت، انا ما كنتش بلعبك، انا كنت بلعب سيراميكا. طب ما عملت ايه مع سيراميكا رايح جاي؟ انت كسبتها امبارح والدور الاول هو مديك 2-1 تقريبا يعني. فانت بتتكلم رايح جاي، دي بتتكلم عليا. عملت انت معايا ايه رايح جاي؟ انا اكاد اكون الموسم ده كلت علق، بص، علق الدنيا والاخره من فرق، من اللي يسوى واللي ما يسواش زي ما بيقولوا. اللي يسوى واللي ما يسواش مسكني نفضني السنه دي. بس انت الوحيد اللي لما جيت على سكتي فرمتك رايح جاي. فبأمارة ايه بتقول لي تنسوا ازاي جمهورنا، ازاي الزمالك رايح جاي؟ عملت ايه يا ابويا؟ عملت ايه انت معايا؟ الزمالك رايح جاي عملت ايه؟ واكلك علقه في الدور الاول 2-1، لما لعبت لك النينجا نزل قطع لك شرايين اسمها ايه. والدور التاني برضو انت واكل علقه. طب السوبر برضو انت واكل علقه. امال بتتكلم في ايه؟ افرح واحتفل وبتاع، بس ما تجيبش سيرتي، انا ماليش دعوه.
انت عارف لو انت كسباني في الماتش الاخير ده هقول لك ماشي يا عم، حقك يا عم. انا اللي كنت مجرزم معاك في الماتش الاخير، وحقك تنكشني يا عم. مش هقول لك تغلط فيا بس تنكشني. انما انت بتلاعب فريق و احمد بالحاج. عارفه ده؟ والله اعلى واعلم بالنوايا برضو. انا مش هحكم على حد، بس انا بكلمك في حاجه معينه. فاهم؟ فاهم؟ يعمل اللي يعمله خلاص، اصل هي كده كده مش بتاعتي. ومش مش مكتوبه لي. فزي ما قلت لك عشان ما اطولش برضو، مبروك لجمهور الزمالك اللي يستحق ان الواحد يقول له مبروك. و النادي الاهلي نرجو منه فوقه بقى للي جاي ده. آه بس علشان ما نسيبش الناس دي تتكلم علينا بالطريقه دي، ما نسيبش الناس دي تزيط علينا بالكلام ده. والرساله دي موجهه للناس اللي بتزيط. يا جماعه، انت خدت الدوري عشان انا وحش، بمعنى والزملكاويه اللي بتفهم وبتفهم كوره بالاخص هتفهم اللي انا بقوله. انا خسرت لك الدوري مش انت اللي كسبته. يعني انت واخد الدوري عشان انا ده اسوأ موسم ليا، ومع ذلك في اسوأ موسم ليا انت واخد الدوري بالعافيه، بالحركرك على اخر ماتش. فمبروك، ما عنديش مشكله. بس هي دي مشكلتي، ان نتكلم بالادب، نحتفل بالادب، ما نسرقش تشجيع. احنا انت يعني انت فاهم معناه اصلا ولا انت هيصه وخلاص يلا؟ انت مش فاهم معناه. انت لو فاهم معناه مش هتتكسف على دمك تقول. ومع ذلك مبروك للناس المحترمة، تاني المحترمة. لأن في برضو بعض الناس قال لك هننصح الأهلوية في الكونفدرالية إن هم يا عم كنت، كان اللي نفع نفسه. ده أول امبارح أهو معيط، وقعدت نمت زعلان وأنا كنت نايم مبسوط والدنيا جميلة. فما تجيش تقول لي هنصحك تعمل ايه في الكونفدرالية. الكونفدرالية دي أنا أول واحد دخلتها مصر أيام ما أنت كنت لسه بتقول على السكر أكر، وما كنتش ما كنتش طالع تالت الدوري زي ما انت معتاد تروح الكونفدراليه تالت الدوري. لا، ده انا كنت طالع من دوري ابطال افريقيا على ملحق، اللي هو كان بيتعمل ملحق بتاع الكونفدراليه. انما دي اول مره في تاريخي اروح كونفدراليه مباشره عشان انا تالت الدوري، اول مره في تاريخي. فمش عايزين لت وعجن وهيصه. افرح براحتك بس ما تجيبش سيرتي، مالكش دعوه بيا. وفي واحد دمه تقيل قوي يا جدعان، دمه تقيل قوي، دمه تقيل قوي قوي قوي. قال لك الكونفدراليه هتوحشني قوي. ايه يا ابني يا حبيبي، ما هي مش بالعافيه، ما هي مش بالعافيه. الدنيا مش بالعافيه. انت بتعرف تضحك على الناس دي، بس الكلام ده ما بيكونش معانا احنا. طب يلا، برافو يا عم برافو. يا عم شيروا لك الفيديو. يا عم انت الوحيد اللي بتستفاد من الفيديوهات دي. يا عم انت الوحيد اللي بتعلي الريتش. يا عم انت الوحيد اللي بيجيلك فلوس نتيجه الفيديوهات. خلاص بقى، عايز ايه تاني؟ بطل لت، ما تبقاش لتات وعبيط، ما تبقاش لتات وعبيط. افرح من غير ما تيجي جنبي. قال هتوحشني الكونفدراليه قوي، ما انت لسه كنت بتعيط يا ابني عليها من كام يوم. ده بالنسبه للفئه اللي مش فاهمه يعني ايه احتفال ببطوله. يعني انا اخد الدوري اشتم الاهلي، اكسب كونفدراليه اشتم الاهلي. طب انا مالي؟ هو انا بلعب معاك كونفدراليه يا ابني عبيط انت؟ انا مالي؟ ما تشوف حياتك، افرح بس اخسر كونفدراليه. انا هحفل عليك عشان انت خسران، بس انت لما تكسب، لو كسبان انا طلع عيني. لو واخد البطوله دي مني انا طلع عيني. لكن حتى الدوري انت واخده من اقرب منافسين ليك السنه دي، بيراميدز. ومع ذلك الف مبروك لجمهور الزمالك المحترم، متربي، بيعرف يفرح من غير ما يضايق حد ومن غير ما يجي على حد. نيجي بقى للجزئيه التانية في حلقتنا النهارده، وهي النادي الاهلي امبارح في مباراته مع المصري البورسعيدي.
واللي كان فنشها الاهلي 2-0. هدفين تريزيجيه، واصبح تريزيجيه من تاني هداف الدوري تقريبا بعد احمد ياسر ريان عنده 12 جول، وتريزيجيه اصبح 11 جول بعد تسجيله هدفين امبارح. طيب، انا لو ترجع للحلقه اللي هي ليله الماتش دي، انا قلت لك ايه؟ قلت لك ريقي نشف، ريقي نشف والله. وقلنا التشكيل المتوقع ايه؟ قلت لك العب بهادي رياض جنب يا ياسر ابراهيم. قلت لك العب بهادي رياض جنب ياسر ابراهيم. قلت لك ياسين مرعي كارثه. قلت لك ياسين مرعي، لا، ياسين مرعي ما ينفعش. ياسين مرعي لسه ناقصه كتير. ياسين مرعي ما ريقي نشف، ريقي نشف. وقلت ده، وقلنا الكلام ده، وقلنا لا يا جدعان. اهو الراجل امبارح لبسني طرد بعد برضه ما ريقنا نشف. وقلنا يا جماعه ننزل ماتش المصري، ملناش دعوه بحد، ماليش دعوه بنتائج الفرقتين التانيين، ما يشغلنيش. اخبط الجول والتاني والتالت والرابع، ان شاء الله اجيب 6 7 تجوال، ماليش دعوه بحد، العب على كده. وده اللي حصل. انا لعبت اول دقيقتين جبت جول تريزيجيه، بعد كده انا فين؟ انا بره بعيد باي، انا مشيت باي. طب ليه؟ مش فاهم. طب الجول ده هيأمن لي ايه؟ معرفش. طب ما ضغطش ليه بنفس الطريقه؟ ضغطت. انا كان لعبت اول 10 دقايق مثلا او ربع ساعه في كام كره لتريزيجيه كده بس. بعد الربع ساعه دي او بعد العشر دقايق دول انا فين؟ انا باي. طب ليه؟ محدش فاهم حاجه بقى. انا مش فاهم وانت مش فاهم وتورب مش فاهم، ووليد صلاح مش فاهم، وسيد عبد الحفيظ مش فاهم، ومحمود الخطيب مش فاهم. محدش عارف حاجه. محدش فاهم حاجه. انا ضاغط وجايب جول في اول دقيقه. قلت لك ما نعملش نفس غلطه الناس اللي عملوها في نهائي الكونفدراليه. قمت انت رايح شفتها، شفتها بالظبط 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 14 دقيقه 15 دقيقه، نفس اللي هو عمله انت عملته. ياسين مرعي لبسني طرد بالاونطه في كوره الفيرود وهو بيجري طول الكوره، عمل الفاول والكوره رايحه في حضن مصطفى شوبير وبيعترض. لا طرد، لا انفراد مباشر. لا انت قطعت عكس اللعيب، انت قطعت عكس اللعيب وهو بيجري. فمليون في المية حتى لو انت مش قاصد هيلبسها لك. الكرة تولد، طب ما خليني في نفس اتجاهي في الجري. ليه اقطع عكس؟ وانت لما هو يروح على الجول كده وانت تقطع كده، انت رايح فين كده؟ رايح فين؟ قلنا ياسين مرعي زيرو، وقلنا العب بهادي رياض جنب ياسر ابراهيم. عامة الموسم خلص بحلو بالوحش بتاعه، بالاونطه، باللي باعوا لنا الهيصه، بالكلام، كل القرف ده خلص خلص خلاص. هنحاسب الناس بقى من الموسم اللي جاي بعد لجنه سكاوتنج وبعد الهيصه دي كلها ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يعني. طيب هنتقل معاك بالجزئيه او لجزئيه كان عندي فيها امل حتى ولو بسيط. قبل الماتش اتكلمت معاك عن في ليله الماتش عن امام عاشور، وقلت لك هيبقى نجم الماتش بكره وهيطلع اداء عالمي بعد حل المشكله اللي كانت حاصله وتدخل ابوه وجلسته مع سيد عبد الحفيظ والهيصه اللي انا قعدت اتكلمت فيها دي كلها. بس النهارده انا جاي اقول لك عكس الكلام ده تماما. انا كنت غلطان، ومش عيب ان الواحد يغلط ويعترف بغلطه. بس امام عاشور هو أسوأ حاجة تتشاف في النص الأول من 2026. نقطة. شكرا. بالنسبة لي أسوأ حاجة شفتها في النص الأول في أول 6 شهور، احنا في شهر 5 أهو، أول 6 شهور من 2026 دي أسوأ حاجة. لو أنا ماشي في الشارع ومذيع وقفني سألني إيه أسوأ حاجة مرت عليك في 2026؟ إمام عاشور. مفيش كده يا راجل، مفيش كده يا راجل. حتى ده الباص يا راجل مش عارف تعمله. يعني انت مش عارف من اول الماتش كل باصاتك غلط، كل الباص اللي عملته بيخبط في لعيبة المصري. مفيش ولا باص صح، ولا باص صح.
فايه ما يدعو ان انت تعمل رابونة؟ يعني هو انت مش عارف تعمل باص في العادي بتعمله بشكل احترافي يا عم انت اصلا. يا عم هقول لك ايه. انت خساره الكلام ده، اقسم بالله خساره الكلام والمجهود والطاقه اللي بتطلع في الكلام ده، اصلا خساره ان هي تطلع في ناحيتك. بس يتصرفوا معاك زي ما يتصرفوا، يمشوك يقعدوك ينيموك، خلاص مش هتفرق، مش عايز اتكلم اصلا عليك. اشرف بن شرقي انا ما بقتش فاهم يا ريس، انا مش عارف، انا مش واصلالي. طب انا اتكلمت وقلت الراجل ده ما بيديش اداء يا جماعه الا لما بيبدا من اول الماتش، صح؟ الناس نزلوك في ماتش الزمالك، لعبت في ماتش الزمالك من اول الماتش، الله اكبر، جولين واداء عالمي وتقريبا مان اوف ذا ماتش ما هو انا طلعت صح اهو، خلتني ماشي، رقبتي قد الدنيا، قد الدنيا يا باشا. امبارح بادئ من اول ماتش، انا مش فاهم حاجه، خليت رقبتي قد السمسمه. فانت هل يعني انا مش عارف طب ليه؟ طب ليه انا ما بقتش فاهم حاجه؟ يعني انا ما بقتش فاهم تلعب من اول ماتش ولا تريح وتلعب في الشوط التاني؟ دي حاجه انا محتاج حد يفهمها لي، بعيدا عن اشرف بن شرقي خالص يعني. طيب كابتن تريزيجيه ايه؟ بعيدا عن الجولين اللي انت جبتهم امبارح، يعني فيهم واحد بينالتي وفيهم واحد مش عارف ايه. امبارح الراجل جاي بيتصور معاك بعد الماتش بتقول له يا جماعه انا خسران الدوري وهتصور، طب ما انت اللي خسران الدوري، طب ما انت اللي عملت كده في نفسك. فما تلومش حد انه جاي يتصور معاك، اللي جاي يتصور معاك ده فرحان بيك بيحبك، فاهم؟ فملهاش لازمه خالص يا جماعه انا خسران الدوري يا جماعه وتقول لي عايزين نتصور، ما انت اللي خسران الدوري يا حبيبي، دي مشكلتك انت مش مشكله اللي جاي يتصور معاك. فانت لو تعبت باي باي، كفايه. مع احترامي ان انت جاب 11 جول وبتاع، وان انت ده تاني هدافين الدوري، احمد ياسر ريان رقم واحد هداف الدوري. فانت ايه؟ انت مش ده مش انجاز بالنسبه لي ان انت تطلع هداف الدوري يا راجل؟ ده انا حتى ما خدتش بطوله فرديه يا راجل في الموسم، يعني مش هعرف اخد حتى الهداف. خليني ساكت، خليني ساكت ان الموسم عدى كده في الدوري، الموسم عدى في مصر كده، لا دوري ولا كاس ولا هتلعب سوبر ولا هتعمل ولا خدت حتى هداف الدوري ولا خدت، ولا ما اعرفش هيدوا احسن لاعب في الدوري لمين السنه دي. انا شايف ان ما طلعش بره حسين الشحات، ولكن ما اعرفش الدنيا هتروح لحد فين. أه بس فانت لو تعبت لو تعبت باي باي يا باشا، مش حدش هيقفش فيك، محدش هيمسك فيك. اللي مش عايز يا جماعه يتكل على الله بس، الموضوع اسهل مما اي حد يتخيل. طيب كابتن زيزو، مش فاهم انا امبارح انت نازل اخر دقيقتين في الماتش نازل، انت كده كده كسبان، موسم خلص، ماتش خلص، الدنيا خلصت، زي القرفان وعمال تعمل كده ومتضايق وبتاع. هو انا خدت منك ايه؟ هو انا خدت منك ايه؟ ما انت كنت بتلعب اساسي، اديتني ايه في الدنيا عامه؟ يعني انت بتلعب اساسي من ساعه ما جيت، اديتني ايه كوره غير ان انت تقعد تشد تيشيرت وتلعب في شعرك؟ اديتني ايه؟ اديتني ايه كوره عشان تبقى لما حد ينزلك الدقيقه 92 ولا 91 تنزل، لو في مكافأة فوز بتاخد مكافأة فوز والكلام ده كله، انت فاهم؟ انت لا متضايق وقالب وشك وبتاع، تقلب وشك علينا ليه يا عم؟ انا خدت منك ايه؟ خدت منك اربع تجوال مثلا، خمس تجوال، في منهم اتنين ضربة جزاء مثلا. ما اعرفش، ما اعرفش انا امبارح برضو في حاجه ضايقتني يا جماعه بعد طرد ياسين مرعي، وهي ان احنا عشان ننزل هادي رياض يقفل جنب ياسر، انا اضطريت اطلع حسين الشحات. لا ما طلعش حسين الشحات خالص، خالص ما طلعش حسين الشحات خالص، وده مش تطبيل لحسين، ده بناء على اداء الراجل في الملعب، مش تطبيل للراجل، الراجل اداؤه. انا بقول لك اتمنى، وانا شايف ان جايزة احسن لاعب في مصر الموسم ده ما تطلعش بره حسين الشحات. فانت بتتكلم في ايه؟ عايز تطلع يا باشا امبارح حد عشان تلعب مكانه هادي رياض؟ طلع امام،
طلع امام عاشور. حسين الشحات ده الوحيد القادر، يعني ربنا سبحانه وتعالى يعني بعد ربنا سبحانه وتعالى هو الوحيد في الملعب اللي قادر ينقلك من نقطة دفاعية لنقطة هجومية. لعيب كورة، لعيب مهاري، لعيب حريف، لعيب بيخلص بسرعة، لعيب فيه كل صفات اللعيب السوبر. انما امام هيقعد ياخد لي الكورة ومش عارف يطلع بباص ويعمل رابونة ويعمل مش عارف ايه. يا عم في ايه يا عم؟ في ايه يا راجل؟ ده انت حتى لو بتعرض نفسك على انديه بره انت مش عارف تعمل كده. انت مش عارف تعمل كده. ف والله بص، الموضوع بسيط، الموضوع سهل. الدنيا خلصت، الموسم خلص. طبعا هنستنى بقى ونشوف المنتخب المصري وماتشات المنتخب المصري في كأس العالم ان شاء الله في المونديال يعني. نتمنى ان احنا نعمل حاجة السنة دي. اعتقد الى حد ما آه، الفرق اللي معانا ممكن نقول ان هو احنا كلنا ادائنا واحد يعني، او احنا كلنا في نفس المستوى. خلينا في حتة المنتخب دي هنبقى نروح لها لوحدها، ملناش دعوة دلوقتي. ولكن الموسم خلص بالنسبة للنادي الاهلي. نتمنى موسم جديد، حاجات جديدة. نتمنى موضوع السكاوتينج دوت يبقى حاجة كويسة. نبدأ موسم على نظافة، نبدأ بشكل كويس. مفيش ولا بطولة تطلع بره ايدينا ان شاء الله السنة الجاية. هاخد دوري اجباري ان شاء الله علشان خاطر دوري الابطال ارجع له تاني. هشارك في الكونفدرالية، فاتمنى ان انا اكون قد المسؤولية، واخد كونفدرالية واخد دوري واخد كاس واخد سوبر. ما سيبش اي حاجة تعدي من تحت ايدي كده، واخد سوبر افريقي ان شاء الله. بس بس ده اللي بتمناه. وطبعا الواحد متضايق، بس خلاص خلصت يعني. هو خلاص المولد الفض خلاص. نتمنى كل خير للنادي الأهلي في الموسم الجديد، وإن شاء الله هنكمله مع بعضينا. وبشكركم جدا تاني وتالت ورابع على كل كلمة حلوة بتتقال. و أي حد بيقول كلمة أو بيغلط غلط أو كده، ف بيني وبينك ربنا سبحانه وتعالى، ما أنا ما بردش على الكلام ده. بس شكرا لكم جدا، والسلام عليكم.